مساء الخير لكل العظماء اللي شرفونا في فيديو النهارده واول حلقه من برنامج ليه عظيم. البرنامج اللي هنتكلم فيه عن مسلسلات او افلام او العاب او انميات 2 hours later. او كوره او شخصيات عظيمه، دكاتره، احداث تاريخيه. بصوا اي حاجه عظيمه تيجي في بالي، لان ده من وجهه نظري طبعا. فما تنساش بقى تدوس لايك وتشترك في القناه وتفعل علامه الجرس عشان يوصلك كل جديد. ويلا نبدا. اتاك اون تايتن احد اشهر الاعمال المنتشره حاليا، وهو انمي ياباني ماخوذ عن مانجا يابانيه كتبها المؤلف هايجيمي إيسياما، ومسلسل تصنيفه دراما، رعب، اكشن، واثاره. قصة المسلسل إن في عصر قديم نوعا ما ظهرت كائنات اسمهم العمالقة، كائنات أغبياء كل هدفهم في الحياة إن هم ياكلوا البشر وبس. فبتلاقي البشرية نفسها على شفير الانقراض على إيد العمالقة، فبيبنوا حواليهم 3 أسوار علشان يحموهم من الانقراض، ولكن كل ده بيتغير. دي طبعا القصة الأساسية الرسمية، لكن أنا أحب أقولك إن القصة اللي جوه أعمق بكتير بكتير بكتير. طبعا مش هحرق لك، لكن القصة فعلا توديك في ناحية وتطلع هي ناحية تانية خالص. فالقصة هي أعظم مكونات المسلسل ده من وجهة نظري طبعا. قصة رائعة وطريقة سرد ولا أروع، حوارات عظيمة ومشاهد مؤثرة لأقصى درجة. القصة ما تخلاش من الكليف هانجر العظيم اللي كل حلقة يقفلها لك على نهاية ما تقدرش تستنى للي بعدها. ده غير ان القصة مليانة تفاصيل مهمة جدا واصغر تفصيلة مهمة، والاحداث مترابطة جدا من الجزء الاولاني الى الجزء الرابع اللي شغال لحد دلوقتي. وبناء الشخصيات من احسن ما يمكن، كل شخصية مكتوبة بعناية شديدة جدا حتى لو كانت شخصية ثانوية، والكاتب عنده شجاعة في التخلص من الشخصيات. يعني عندنا ترقب وحماس عالي جدا للقصة زائد شخصيات عظيمة بتأديها. إجمالا يعني وملخص لكل اللي أنا قلته، إن دي أعظم قصة كتابية شفتها في حياتي. نيجي بقى الجزء الجدية والدموية في الانمي ده. ولو انت مش من متابعين الانمي عموما زي كده، فحب اقولك ان غالبية الانمي بتحتوي على رسومات مضحكة وهزلية بتضيف طابع كوميدي للاحداث، على عكس مسلسلنا هنا اللي ما فيهوش اي لقطة كوميدية او ما فيهوش تغير ملامح للشخصيات. الملامح كلها ثابتة حزينة بتواكب الاحداث بتاعت الانمي، وموسم عن موسم الدموية بتزيد والسوداوية بتزيد. المسلسل عموما ما يصلحش الاقل من 12 سنة بسبب الشجاعة في تقديم الدموية في الرسم والقصة، ودي بالنسبة لي ميزة تانية كبيرة جدا في المسلسل ده. دلوقتي بقى جه الدور على المؤديين الصوتيين، واللي حرفيا ممكن يجرحوا صوتهم عشان يوصل لك احساس الشخصيه. طبعا لان المسلسل انمي فبيحتاج صوت وطاقه ضعف التمثيل العادي، وهو ده اللي بيحاول يعملوه الممثلين علشان ينقل لك مشاعر الشخصيه كامله وتوصل لك وتحسها على طول. وعشان تكمل المتعه ده بيتقدم لك عن طريق كاست كامل متمكن في الدبلجه والاداء الصوتي. 私は共に人類復興のためなら心臓を捧げると誓った兵士。 أما بقى بالنسبة للموسيقى فده جزء لا يقل امتيازا عن القصة وعن المؤدين الصوتيين وكل اللي اتكلمنا فيه ده، لأنه بالنسبة لي أنا المركز الثاني في أهمية المسلسل ده بعد القصة، لأنها بتقدم سلسلة متنوعة وعظيمة، سواء كانت في الانتروهات بتاعت المسلسل
او استاذ الموسيقى العظيمة اللي بتخليك تقشعر في كل مشهد وبتتركب صح جدا على المشاهد، ودايما بتبقى لايقة على حالة المشهد وممكن تقعد تسمعها بالساعات وما تزهقش. الخلاصة ان ليه اتاك اون تايتن عظيم. اتاك اون تايتن هو مش بس مسلسل عادي، لكنه مسلسل فلسفي وعميق بدرجة كبيرة جدا، يخلي الواحد يفكر دايما في اللي حواليه ويشك دايما في تفكيره هو بيفكر صح ولا غلط، ويخلي الانسان يعيد حساباته في مبدأ الحرية والعبودية، مبدأ الخير والشر والعداء بين البشر وتعاملهم ببعض. اتاك اون تايتن اللي بدأ كأنه مسلسل انمي عادي وبيحاربوا العمالقة، بيوصل لأعلى درجات الاحترافية في الكتابة والعمق والإبداع الكتابي والبصري والسمعي. وبجد بجد لو انت ما شفتش المسلسل ده فانت محظوظ، لازم تتفرج على اتاك اون تايتن لانه هيغير لك مفهومك عن الانمي ويعرفك قد ايه ان في قصص ما ينفعش تتقدم غير انمي، لان مهما حاولت شركات انتاج ومهما كانت مبالغ، في حاجات مش هينفع تخرج من عقل الكاتب غير بشكل الانمي، مستحيل تتصور. ومن اهم النقط في اتاك اون تايتن ان المسلسل مربوط بكل تفاصيله من الحلقة الاولى لحد الحلقات اللي بتعرض حاليا، وحرفيا بعد ما تخلص المسلسل لما تعمل ري واتش للمسلسل ده اكنك بتتفرج على مسلسل جديد تماما، بتكتشف تفاصيل جديدة وبتشوف الشخصيات بشكل مختلف. اتاك اون تايتن قصة 10/10، شخصيات 10/10، موسيقى وتصوير وجدية في الرسومات 10/10، وتقدر ترشحه لأي حد حتى لو هو مش من متابعين الانمي. وبكده ابقى وصلت لكم وجهة نظري ان ليه مسلسل زي اتاك اون تايتن مسلسل عظيم.